سيدي ما مسألة سيدنا شنو يا أخي وعلى أساس هذا بديتي بإذن الله سيناكي ناوتيا لو شاكر خوش الأستاذ أنا كنت ما يحكي هسه طيب بإذن الله تعالى إذا بدأت المقابلة هسه إذا كان بإذن الله دولار سكن زلمة كوري ولا شيء ولا لو شاف القرآن من شوف يا ناس ارجعوا إلى كتاب الله وسنته هسه بدي ما يحكي هسه إن شاء الله شو اسمه ناوتيا حكي شندري اسمعيني ما مصاب بس برنتو يكنيش في القرآن يقول أنا ما يحكي فيه بس إني بيد الله بس رقية الشريعة القرآن كلمة قسم تلفونك يجيله لو تقول شيء ما مستسلم به وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا دايما ابن كبار جمالي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا ما يسلك يلا ابن كبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الخوشة أنا أونيا ليك أونيا يلا خش لي داخل بكل دقيقة أوش بلا بكل جزء بعد سويت تصل جمال وصل أوش خلفي سليماني زور برا إذا تبغى زور شو سنة أنا فوجي دكتور تبي كلوا دكتور ما استاني نعم استاني شاك دكتور تنا خوش أبي أنا والله سديا ما بيجي أبس ناوتيا شو اسمه صوت مين سيكن تمشاكل لسه بإذن إخوة سنة توما مسنا مسؤولية. إن شاء الله. أنا شاكر أنا هم تنيما. بس لما يتوبين كين هما فرشاك يصير عن مسؤول عن مخاط سيكون. بس عارف كين وقع. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفى بالسلام. ننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين. تجد بس كبام جمالي لا إله إلا الله. محمد رسول الله أكبر. ما تجاب. أود بلا ممكن يجلس بعد. سويت تصوت ما مسك. وصل. هذا جمال ساعة. أوش بنزل القرآن. بس ما صار في مساء. تجلس ساعة. لا إله إلا الله. ما تجاب. لو كانوا سرقوا القرآن. لا إله إلا الله. أشكر الله ما سرقوا. يا ماما صلاتك شو يبدأ؟ يقسم بالله. لا تدرك ما يجري. ليش؟ لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. كنا أكثر كنا فيها. بنخش. لا يا رجل إنسان يقول أوش ما يجي القرآن عندما تولين كيف ما. لو صار الزيت. بنخش. خوش ایستان دبیر تو بکن او از قرآن و ما سما سو بسای خودی کی حتی از قرآن پیاس مثلا دبیر روش بیس پاکش بی نفاق بیس معجن تو بما استقبال زادتو نگو همون همون کا اتو عمل نبی بس تو خوشی خاکی چون داری نبی مالک ما تو خوشی چیز پاره مال سال نه والله حتى عمل زيش القرآن الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أختي أخرز ما يحكي اليوم 31/7/2016 هسه بإذن الله تعالى طيب أنا ما أعرف الشفاء بإذن الله تعالى هذه كل الناس يرجع إلى كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم هسه بتكلم ويا أخويا باللغة الكردية المباركة ما يحكي أبد نهائي هذا بنتنا هسه يطيب شو اسمه أستاذ؟ أو بس حاطس بوي ولا ولا هي سناك أبد السلام عليكم سيدنا نبي تشيا نبي سيدنا نبي فكي كذا حكي متقاوم مدير أبد آخرتنا ما إيه آخرتنا يقول أبد ما يعيش هسه يطيب